صباح جميل. بسم الله الرحمن الرحيم. الاول لايك للفيديو وشير، اكون شاكر لحضراتكم. احنا ان شاء الله هنصلح مكوى نشر ياباني. هي مكوى عادية اللي هي من غير بخار، فيها مشكلة في السلك زي ما حضراتكم شايفين. دي المكوى صناعة يابانية، جودتها عالية كويسة جدا، يمكن احسن من مكاوي البخار. هنفك المكوى مع بعضينا. هي مكوى بسيطة جدا، وكل الحاجات اللي فيها من جوه انا هوريها لحضراتكم. شايفين السلك في جزء عريان هنا، يعني لو حد هو بيكوي بيها ممكن يتكهرب لا قدر الله. فطبعا احنا هنغير السلك دوت، ومش هركب سلك اللي هو الصيني اللي موجود في السوق لانه سلك ضعيف وبيبقى فيه مشاكل وبيبوظ بسرعة. فانا عندي مكوى قديمة اندونيسي فيها سلك كويس، هطلعه واركبه. مكوى مستعملة. هوري لحضراتكم الخطوات واحدة واحدة. كده انا بفك المكوى 3 مسامير ورا، وفي مسمارين اللي هم في المكوى من قدام، دول اللي انا بفك فيهم دول. طبعا اليد مكسورة، بس اليد دي الاصلية. اليد اللي موجودة اللي هي الصيني بتبقى ضعيفة جدا، فاليد ديت برضو شغالة ومقضية الغرض. هنفك بقى واوريكم المكوى من جوه حضراتكم عاملة ازاي، واوريكم القطع بتاعتها. دي المكوى من جوه. ده الجزء اللي هو دوت اسمه تقل، وده الاوتوماتيك، وده الرجلاش. الرجلاش ده هو المسؤول عن ضبط الحرارة. هنفك برضو واوريكم من جوه. كده انا شلت التقل بتاعها. ده الهيتر مظبوط جوه الألمونيا زي ما حضراتكم شايفين، فده بيحافظ على عمر الهيتر وممكن يعني يعيش مدى الحياة. الاوتوماتيك بقى ده الهيتر كده جزء ايه مظبوط جوه القطعة الألمونيا نفسها، ما ينفعش تغيره. يعني لا قدر الله لو المكوى هي ما بيتحرقش بس ممكن يسيح الجسم نفسه. لو الاوتوماتيك باظ ده بيسيح الألمونيا. ده الجزء ده اسمه الابلاتين ده هو اللي بيوصل الكهرباء طرفين الاوتوماتيك ببعض. شايفينه كده. انا هصنفر ابلاتين بطرف المفك، او لو عند حضرتك قطعة صنفرة صغيرة بتصنفره عشان يوصل الدايرة للكهرباء. مع بعضينا هوريكم واحدة واحدة. دي بقى المكوى القديمة اللي انا هاخد منها الايه الجزء السلك زي ما حضراتكم شايفين. انا كده نضفت المكوى، نضفت اليد بتاعتها، نضفت الصاجة ديت الستانلس، وهبدأ بقى اشتغل ايه في التركيب. ركب التقل بقى تاني. الخطوات زي ما فكينا هنركب بقى بالايه بالترتيب. الاول هننضف المكوى، لان هيبقى من الصعب انك انت توصلها من جوه، في اتربة عليها لان هي بقى لها فترة ما تفكتش. وهبدأ اصنفرها كده وانضف التراب اللي جواها، واركب حاجة في حاجة كده. ونركب التقل. وبيركب ب3 مسامير.
اتمنى ان يكون الفيديو عجبكم، واتمنى ان كنتوا لو في اي استفسار ولا حاجة تسيبولي في التعليقات وان شاء الله ارد عليكم. كده انا ربطت على المسامير زي ما حضراتكم شايفين جامد عشان خاطر ما يعملش صوت وانا شغال بالمكوى. زي ما حضراتكم شايفين كده مفيش صوت. هبدأ بقى اركب الجزء الصاج ده في اليد، هو ليه مسمار داخلي هربطه. دي القواعد بتاعة اليد اللي بتبقى ثابتة جوه الجزء الستانلس ده. هربط المسمار كده. الجزء ده بقى مهم حضراتكم، محدش يرميه. في ناس كده عباقرة بيرموا الجزء دوت. هو الجزء ده اللي بيوصل الطرف الاوتوماتيك بالسكينة اللي هي منظم الدرجات اللي قدام حضراتكم دوت. اليد بقى هنركبها، السلكة دي هندخلها في الفتحة بتاعة السكينة من جوه. بص حضراتكم الفتحة اللي هي قدامكم اللي انا بشاور عليها ديت، هندخل السلكة دي جواها. هي ديت اللي بتوصل الاوتوماتيك بالسكينة اللي هي ايه منظم الدرجات. بص حضراتكم انا ماسك السلكة واركب. طيب انا كده ركبت. اتاكد بقى قبل ما اقفل المسامير واقعد افك تاني، هتاكد الاول ان الاوتوماتيك بيتحرك. فببص من الفتحة اللي عند اليد ديت وبشوف منها اللي انا حاطط عليها صباعي ديت، وبشوف اذا كان الاوتوماتيك السلكه بتاع الاوتوماتيك بتتحرك ولا لا. لو اتحركت يبقى كده انا مركب صح، لو متحركتش يبقى كده المكوه هتفضل تسخن ودرجه حرارتها تعلى وهتسيح اليد، تسيح القطعه الالومنيا اللي انا بقول لحضرتك ان فيها هيتر ما بيتحرقش. بس ما هو ما بيتحرقش لو الاوتوماتيك علق بيحرق الجسم نفسه. او بتفصل كهرباء خالص عن لو هي مش ملمسه في الاوتوماتيك بتفصل كهرباء عن المكوه خالص وتلاقي المكوه ما بتشتغلش. طبعا ربطت المسمارين، المكوه ما فيش اي صوت فيها كده تمام. هنبدا نركب السلك مع بعضينا. ده السلك القديم اهو بس حضراتكم اللي هو اللي احنا جبناه من المكوه المستعمله. ده طبعا انضف من انضف من السلك اللي هو الصيني اللي احنا بنجيبه الموجود في السوق حاليا. طيب هنبدأ بقى مع بعضينا. هي المكوة من ورا فيها 3 أطراف. الطرف احنا بنقول عليه مشترك اللي هو لمبة وكهرباء، وطرف لمبة وطرف كهرباء. الطرف المشترك دوت بيبقى راكب على الهيتر على طول مباشرة في الطرف الأولاني، في الناحية الأولانية اللي فيها 2 مسمار ديت. ماشي. ال2 مسمار دول هنركب فيهم طرف لمبة وطرف كهرباء، وطرف اللمبة في النص. ماشي. وطرف لمبة في الاخر. طيب مع بعضينا كده هنركب. ده طرف اللمبة الاولاني اللي هو القصير هنركبه في المسمار اللي موجود في النص. السلكة طبعا بنلفها كده لان طبعا مش موجود اللي هي الترامل المدورة، فبنلفها كده بايدينا وعلى المسمار الصغير بحيث ان هي لما حد يشد السلك زي ما حضراتكم شايفين كده السلك ما يخرجش من المسمار. وهنبدأ نربط بالراحة، المكان ضيق بس انا عارف ان كنتوا اذكياء وهتعرفوا تعملوها بسهولة. بص حضراتكم بقى كده انا ركبت هنا. ادي الطرف الاول كهرباء ولمبة، الطرف التاني لمبة، الطرف التالت كهرباء فقط. لو عكست الاطراف ديت هيبقى السخان هيشتغل ولغيت الاوتوماتيك. طيب وانا بربط السلك هنا بعمل دايرة صغيرة كده هيخش منها المسمار واحط الكاوتشة، وهعدي منها مسمار الظهر بتاع المكوة علشان لو حد شد المكوة من السلك. طبعا الولاد بيحاولوا ان هم يرفعوها من السلك او كده، ما حدش بيهتم بالموضوع ده. فممكن السلك يتقطع يفلت. فانا ربطت المكوة زي ما حضراتكم شايفين. ادي المكوة. هنبدأ نجرب مع بعضينا. ما شاء الله اشتغلت اهي. شاطرين انتوا كده، انتوا تمام التمام.
ماشي. اولا لازم المكوة وانت حضرتك بتشغلها بتبدأ من عند الواحد، علشان لو حضرتك بدأت من الزيرو يبقى ان شاء الله كده هتحرق الهدوم وهتدعيلي. كل اللي انا استخدمته البنسة ديت، والمفك التيست اللي هو بويد صفرا اللي بتاع الكهرباء دوت، والمفك الصليبة اللي هو الاسود دوت. ما استخدمتش اكتر من كده. العدة اللي جنبي دي بقى عشان خاطر التصوير كده وتشوفوا الباشمهندس وهو شغال. المكوة طبعا غسلنا اليد بتاعتها والصاجة شكلها رجعت جديد. اشكركم.